كما كتشاهدوا معنا. 60000 كما سمعتوا، 3000 درهم. اخوان، كما كتشاهدوا هذا داز 83. 5000، 4000، والحولي ديال 5000 رخيص، 4000. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. كما كتشاهدوا معنا الان كنتواجدوا في السوق الرحبه ديال العيد في قنيطره، مدينة القنيطره. كما كتشاهدوا هذه السوق ديال الرحبه ديال مدينة القنيطره في كيتباع الحولي. غنشوفوا ان شاء الله الاثمنه اللي كاينه في السوق هذا ديال العيد. كما كتشاهدوا بالنسبة للرحبه، كما كتشاهدوا معنا هي مازال خاويه. هانتوما كما كتشاهدوا معنا كاين باب هو هذا، هو كيدخلوا منه من هنا جهة الوفا، والباب اللي من اللي جهة الطريق ديال عين السبع راه هو. الدنيا مازال خاويه، كاينين شي حاجة قليله. كما كتشاهدوا شوية ديال الكراجات هنايا اللي مكاينين. ها انتم كتشاهدوا معنا، وهاد الدخيله اللي شديت لكم في الاول هذه دابا هي اللي كاينه. دابا تقول السوق بحال هاد الدخيله هذه شوية هذا اللي كتشوفوا هنا، هذا هو السوق اللي كاين دابا حاليا. وندخلوا ان شاء الله نشوفوا الاثمنه اللي دايرين، خليكم معنا. اخوان، كما كتشاهدوا معنا 60000 باش تخلص. هذا في الرحبه ديال مدينة القنيطره. انا ولدي 100. 60000 ريال. كما سمعتوا فوق 60000 ريال، 3000 درهم. ثمن فيها اقول. 60000 كما سمعتوا، 3000 درهم. اخوان، كما كتشاهدوا هذا داز 83، 83 باش داز. ها انتم السوق ديال الحولي 83 كما سمعتوا الخوت، 96000 ريال باش داز. وكما كتشاهدوا حولي داز في 96. دارو ناضي. معلم، انا راني معلم. مليح. اخوان، كما كتشاهدوا الحولي مشى ب 96000 ريال، 96000 ريال الحولي باش تباع. ونمشيو نشوفوا لكم عاوتاني هنا شنو كاين. هذا 74 كيقول فيه 74 هذا. 74000 ريال هذا. اه 74000 ريال. مصطفى اللي ديزي اللاوة، مصطفى مصطفى. سعاد، فينا هو الموتى، فينا هو الدواء، فينا هو الخدام، فينا ايوا ضروري شي حاجة غيموت. 15 ديك هي فين غنردها؟ اي عندك اللاوة. كنقول فيه 78. كما سمعتوا الخوت، 78000 ريال. كما كتشاهدوا معنا الحولي داخل قليل السوق. هانتوما كما كتشاهدوا البلايص خاويين، داكشي قليل، الناس الشاري كاين ولكن الحولي والو قليل. دايرين هاد الناس اللي كاينين هنا دايرين ما بغاو في عباد الله. كما كتشاهدوا هانتوما الرحبه عامرة فيها هاد البليصه هادي صافي هي اللي كاين. دابا هذا هو الرحبه ديال العيد اللي كاينه في قنيطره، وباقا 5 ايام ولا مع 6 ايام من العيد. السوق راه الهي كامل مازال خاوي. كاين هاد الزنيقه هادي حتى الحولي قليل، ما داخلش بزاف، والناس اللي كاينين هنا دايرين ما بغاو في العباد. كما كتشاهدوا معنا الشاري موجود، الحولي قليل والو، كيبقاو يدابزوا على قلايل الحولي. ها تما الإخوان. السلام عليكم. وشحال من بركة؟ 100 عطاو 100. انا مزاول هبطوا حتى لتحت شوف. هذه اخويا. لا قال واحد السيد يا خويا. كما سمعتوا هذا 100. اخر اخر. 100 تقريبا باش تبقى. كيقول 100. شحال سوا عندك؟ انت لاباس ولا؟ 100. عطاو 100. عطاو. دابا 100 عاطينا. والله الا عطاوه كي داير الامور حتى 100 ربح. معطيه. الوليد. هو طالب في 120 الف ريال. موطور عندهم. 100 عاطينا. حيدو مليح هو المعلم الزين هو المليح. اطلع لعندي وغنوريك. رومي 2. 10 تيسول عليهم تيقولوا 110، يقولوا 5000 5000. الناس كتبيع 5000. 4000 80، سمعتوه 4000، هو réclame 4000. حيد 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 حيد، اسكت، حيد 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 حيد. 80,000 ريال اللي بغى ياخذ شحال ياخذ. هذا كان محمد 80,000 réclame. هذا 80,000 اللي بغى شي حاجة. هذا الله حفظك، 80,000 ريال، 4000 درهم. ما كاين لا 5000 لا والو. ديال 5000، ارى هذاك، ارى ديال 5000، ديال 5000، 4000، والحولي ديال 5000 خير 4000 4000. شوف وارخي وانت من فوق. هو 4000. هذا كما قلنا لكم الخوت، يلاه جا خينا هنا هذا كان يعطي الصح. صافي، شنو 4000؟ ما كاينش هذه، لا التصاويب لا والو. 4000 ما كاين لا هذه لا هذه، ما كاين لا 5. في العود ما نقول 5000 ونقول 5050، 4000. ما كاينش 4000، ما كاينش. الناس راه 5000، 5010، انا 5000، 4000 ما كاين لا. مرحبا سيدي، مرحبا سيدي، مرحبا سيدي، مرحبا سيدي. وفي العود ما نقول 5000 نضيعوا الوقت، ندير لها 4000 وانتم بحالهم شنو نقولوا. مرحبا. وشحال بلاتي اسمانيه شحال؟ ما تهدرش، صافي، ما كاينش 4000، ما كاين لا هذه لا هذه. درت لها 4000، عاود ما نقول في البروش يديروا 5000. فين هو الحولي بعدا تلف لي. خذ اللي بغيتي، خيروا، خذ اللي بغيتي. 99، 92 معاهم بعناهم. هذا راجل. هو هذا هو هذا هو.